في سماء زرقاء صافية، كانت تطير 7 طيور صغيرة، كل واحد منها يحلم برحلة كبرى نحو أرض بعيدة. كانت الطيور تجتمع في كل صباح على فرع شجرة كبيرة لتحكي قصصا عن أرض مجهولة بعيدة. في يوم من الأيام، قررت الطيور أن تنطلق في تلك الرحلة. طارت فوق البحار والجبال، وكانت كل طائرة تقود الطريق ليوم واحد. بعد أيام من الطيران، وصلت الطيور إلى غابة كثيفة. توقفت للراحة بين الأشجار العالية، وتحدثت عن الجمال الذي رأته في الطريق. عندما وصلت الطيور إلى حافة الغابة، وجدت نهرا عريضا. تركبت الطيور على صخور كبيرة لتراقب تيار المياه. استمرت الرحلة، وواجهت الطيور عاصفة قوية في السماء. طارت الطيور بشجاعة، متمسكة بعضها بعضا. بعد أن تجاوزت العاصفة، وصلت الطيور إلى واد منبسط جميل. توقفت للراحة ولاحظت أن المنظر كان أجمل مما تخيلت. أخيرا، وصلت الطيور إلى وجهتها، أرض خضراء شاسعة مملوءة بالأشجار والأزهار. استقرت الطيور في تلك الأرض وشعرت بالسعادة والرضا. بعد أن وصلت الطيور إلى مكانها الجديد، قررت أن تبني أعشاشها وتبدأ حياة جديدة في هذا المكان الرائع.